حبيبي انا صايم وما اكذب. انتم تعرفون ايش جاي احكي. فدوى قلبك، فدوى قلبك حبيبي، اعطيك وحده وياها اثنين لو مجانا. اهلا. okay، بس دير بالك تقول لي مسلمة. دير بالي يقول لي مو. يريحني عمو كارتون ببلاش. شوف ويا من جاي يحكي. بس دير بالك، بس المتابعين هو. شنو؟ ويا من جاي تحكي حلو؟ حبيبي. هالايام من وراي ضلعي. ويا صاحبي يريد وحده، قال شلون نعرض؟ هي بدي اسوي لهم عرض مو قلبي. هاي الخاطرك والحسين، بس هاي ما تتفق من وراي ما احبها، والحسين اسوي بك مقالب ما صايره، دير بالك والحسين دير بالك. حبايبي، هاي الخاطركم حبايبي، توصون اثنين تجيكم وحده ببلاش، وزائد التوصيل شنو؟ مجاني. بدون ولا ربع تدفع التوصيل، تمام؟ فاتح شهية.